بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء. طبعا هذه هونداي فيرنا. مشكلة كانت عندنا في السلندر الرابع، مسفاير، ما في ضغط. فطبعا حددنا ليش ما في ضغط. طبعا رفعنا البسطوني في التوب ديد سنتر، النقطة الميتة العليا في شوط الضغط. مفروض بلوف الهواء والعادم مغلقات، الغرفة كلها محكمة، ما في ضغط يخرج منها. وشفنا درنا اختبار السلندر ليك تيست، انما في تسريب في السلندر او لا. طلع عندنا تسريب وين؟ واضح التسريب كان عندنا من الاكزوست. واضح التسريب من الاكزوست. فلما جرينا الليك داون تيست اكتشفنا ان المشكلة عندنا وين؟ في البلف او الفالف تبع الاكزوست العادم. فتأكدنا 100% ان المشكلة عندنا وين؟ في البلف تبع العادم. فطبعا فكينا السلندر هيد او رأس المحرك او التستاتا على حسب تسميتها في كل مكان. هنا طبعا شوفوا، هنا الكام شافت، شوفوا الروك ارمس حتى هي فكيناها. وفكينا طبعا هذه كم؟ 2 8 9 10 11 12 فالفز. كل سلندر عنده 2 بلوف هواء وواحد بلف عادم. طبعا كان البلف العادم حنوريكم الصور ان شاء الله بعده، والمقطع اللي قسنا فيه الليك داون تيست حتشوفوه ان شاء الله. طبعا حولنا البلف، هذا كان ما يغلق تماما. يعني شوفوا هذا البلف اللي طلعناه، هذا في انحناء، لاحظوا في انحناء. شوفوا فوق كعمودي، شوفوا لما انا برمو، شوفوا كيف يرم مسمار. واضح ان في انحناء، واضح. ففي انحناء هنا، شوفوا ما كانت تغلق تماما، يعني فيها انحناء البلف، كان فيه تسريب يعني منها، هي اللي كانت مودر معنا الضغط. هيك طبعا الاتجاه السلندر الأول، الثاني، الثالث، الرابع. هنا اللي كانت عندنا المشكلة، البلف العادم. حنوروكم إن شاء الله القياس الضغط إنه زيرو، وبعدين نوروكم الليك داون تيست. طبعا هذا حساس الكام شافت ياخذ من هنا. طبعا هنا الحساس، طبعا الكام شافت هذا الحساس. هنا السنة اللي ياخذ منها الحساس. طبعا هذه للفائدة. هيك طبعا واضعين البلف حاليا التجربة. شوفوا واضح طبعا التسريب اللي عندنا. شوفوا الانحناء اللي عندنا. حنحاول نغلق البلف الأخير. شوفوا لما نغلق البلف الأخير، شوفوا هنا واضح هنا مكان تسريب. شوفوا اوكي رفعنا، شوفوا هنا في فتحة، يعني ماهوش التوجيه الأخرى كلها محكمة، كلها محكمة إلا من وين؟ إلا من فوق. طبعا لما رقينا السلندر الرابع التوب ديد سنتر، النقطة الميتة العليا، كيف نأكد انه في شوط الكمبريشن والله في شوط الاكزوست؟ عرفت؟ بنحاول نلف المحرك عكس، يعني نلف المحرك عكس قليلا. لما نلف عكس قليلا يرد الشوط اللي قبل الكمبريشن. شنو؟ شوط الانتيك، السحب. بتفتح معنا شنو؟ بلف الهواء. بنسمع الهواء وين؟ في الفلتر والله في الانتيك مانيفولد. شوفوا اتجاه الرقية طبعا هيك ردت. شوفوا لما ترقى كرقت. شوفوا هنا اتجاه الرقية، الاعوجاج اللي في البلف. هنا رجع معنا الصفر. هذا الديال انديكيتر. هذه طبعا اللي فيها مشكلة. شوفوا استبدلناه بأخرى مستعملة. طبعا هنشوفوا تونا برموها.
الخلف شوفوا. ما فيهاش اي انحناء، مغلقة تماما. هذه سليمة ما فيهاش اي مشكلة. شوفوا كيف مغلقة تماما، مفيش اي تسريب فيها.